أعزائي الطلبة، مساء الخير. إذن على بركة الله غادي نقوموا بمراجعة شاملة بالنسبة لغومون أنتيغون. إذن في بداية الأمر غادي نحاول ما أمكن نبدأ معكم بقراءة فرنسية متأنية، وبطبيعة الحال غادي نقوم في مرحلة ثانية بشرح الكلمات والجمل والمغزى من كل فقرة غادي نتناولوها. إذن على بركة الله. Antigone. La pièce Antigone est écrite en 1942, mais elle n'est jouée pour la première fois en 1944, année qui fut la dernière de l'occupation, mais la plus sombre pour la France. Les uns ont vu dans Antigone une apologie du gouvernement de Vichy à cause de l'allusion de Créon dans la pièce. Pour les autres, la pièce exaltait l'opposition à un pouvoir tyrannique en même temps que le devoir de désobéissance. إذن هنا عزيزي الطالب، لا بيس أنتيغون كتبت سنة 1942، ولكن لم تلعب لأول مرة إلا في سنة 1944، يعني قدمت للجمهور. هذه السنة 1944 كانت هي السنة الأخيرة من استعمار الدولة الفرنسية، وكانت الأسود بالنسبة لفرنسا لأنها كانت تحت الاحتلال الألماني. بالنسبة لبعض النقاد هنا، les uns ont vu dans Antigone une apologie، يعني بعض النقاد شافوا في لا بيس ديال أنتيغون une apologie، يعني واحد الديسكور، واحد الخطاب du gouvernement de Vichy. يعني هذا الخطاب بحال إلا أنه خطاب موجه من طرف حكومة فيشي à cause de l'allusion de Créon، يعني مقارنة شخصية كريون في أنتيغون إلى gouvernement de Vichy. إذن عزيزي الطالب، شكون هي هذا الgouvernement de Vichy؟ gouvernement de Vichy هي واحد الحكومة يعني فرنسية نصبت من طرف المحتل الألماني. donc c'est un régime politique. هذه الحكومة كان يرأسها فيليب بيتان، un maréchal. هذه الحكومة بطبيعة الحال كانت لصالح المصالح الألمانية، وحكمت لمدة من 10 جويلية 1940 إلى 20 أوت 1944. donc le pouvoir de ce gouvernement a duré du 10 juillet 1940 au 20 août 1944. Le maréchal Pétain يعني اشنو هما الافعال اللي قام بالنسبه في هذه الحاله هذه؟ interdiction des partis politiques et syndicats، منع نشاط الاحزاب السياسيه والنقابيه، abolition des libertés fondamentales، منع الحريات الاساسيه، et la censure de la presse، منع الصحافه، اذن الحد من الراي المعارض. إذن هنا كتبان لا كولابوراسيون افيك l'Allemagne ابتداء من سنة 1940. إذن هنا تعاون ما بين هذه الحكومة، إذن لن تقوم لصالح يعني النظام الفرنسي، وبطبيعة الحال غادي تلقى معارضة. لهذا les uns ont vu dans Antigone une apologie du gouvernement de Vichy à cause de l'allusion de Créon dans la pièce. Pour les autres, la pièce exaltait l'opposition à un pouvoir tyrannique en même temps que le devoir de désobéissance. يعني أن الرأي الآخر، les autres، يرون في هذه المسرحية ديال أنتيغون يعني أنها كتهز من القيمة والرفع من قيمة المعارضة اللي هي قامت للتصدي إلى
واحد النظام كنقولوا بانه نظام تيرانيك. يعني النظام تيرانيك هو واحد النظام اللي كيمتاز بالسلطويه والحكم المطلق. اذن ومن واجب هذه المعارضه العصيان، لو دوفوار دو ديزوبيسونس. اذن هذا هو المضمون ديال هذه الفقره. La pièce n'est pas vraiment engagée sur un terrain politique selon des critiques, mais plutôt sur un terrain philosophique. Il s'agit d'un conflit universel qui oppose deux morales, celle du oui, pragmatique et matérialiste, et celle du non, idéaliste et avide d'absolu. Refusons la mesquinerie de la réalité et les compromissions. إذا هنا عزيزي الطالب هناك شق آخر من النقاد كيقولوا بأن لا بيس ني با فريمون انجاجي سور ان تيران بوليتيك، يعني أن لا يقصد منها يعني واحد الحقل اللي هو سياسي كما قلنا في الجزء الأول، لكن بلوتو سور ان تيران فيلوزوفيك، يعني أن جون أنويل اللي هو الكاتب ديال أنتيغون أراد من هاد لو رومون أو هاد لا بيس دو تياتر يعني واحد النظرة فيلوزوفيك فلسفية. هاد النظرة الفلسفية il s'agit d'un conflit universel، واحد تناقض اللي هو يعني كوني، خلاف كوني كي اوبوز دو مورال. هذا الخلاف الكوني كيوضع يعني على طرفين من التناقض نوعيتان من التفكير. واحد النوع من التفكير اللي كيقول بأن نعم بالنسبة ليه كتكون كلمة محددة كي سون براغماتيك. يعني ما معنى براغماتيك؟ يعني أن الناس كيشوفوا في هذا النوع من الأفكار ديالهم أنهم هو الرأي الصحيح. اي ماتيرياليست يعني ومادي. وهناك جانب آخر اللي هو الجانب سيل دو نون، الذين يقولون لا. هاد النوع هما ايدياليست، يعني كيكونوا أشخاص مثاليين يدعون إلى التفكير المثالي ومتعطشين كل ما هو مطلق، افيد دابسولي. هاد النوع اللي كيقول لا للطرف الآخر اللي هو تيركز وتيبغي يفرض كلمة نعم، هاد الطرف الأخير غوفوز يعني يرفض لا ميسكينوري. لأن ما معنى لا ميسكينوري؟ لا باسيس، لا باسوسري et la médiocrité، يعني الوقاحة، كل ما هو يعني وقح de la réalité يعني المتعلق بجانب الواقع، et les compromissions يعني كل ما هو ضد المثالي. Époque de l'action, c'est-à-dire le temps qui correspond au roman de Antigone. C'est le temps moderne. Espace de l'action. L'action se passe dans un palais avec un décor neutre. Durée de l'action. L'action commence à l'aube et se termine dans la matinée. Généralité. Titre de l'œuvre, c'est Antigone. Nom de l'auteur, Jean Anouilh. Date de rédaction, 1942. Date de représentation 1944. Le genre de l'œuvre, c'est une tragédie moderne. Alors هنا عزيزي الطالب l'époque de l'action, c'est-à-dire أنتيغون يجب معرفة شيء أن أنتيغون هي قصة اللي هي قديمة للكاتب سوفوكل، وقام جون أنويل بإعادة كتابة هذه القصة. إذن فأنتيغون اللي كنهضروا عليها في هذا المقرر ديال السنه، فهي كتهضر على احداث لي طون مودرن، وهضرنا على يعني السنوات اللي مرت منها فرنسا تحت الاستعمار الالماني. ليسباس دو لاكسيون يعني الاحداث المتناوله في القصه ديال انتيغون هي كاملها يعني تمر في واحد البالي سميتو ان بالي دو تيب.
وبما أنها نوع من المسرحيات فالديكور هو ديكور نوتر، يعني ليس هناك دي سين افيك ان ديكور بارتيكوليي، يعني ليست هناك فصول والكاتب أعطى واحد القيمة ل يعني للفصل بصور أو بأحداث معينة. فالديكور نوتر يعني لا يوحي إلى أي شيء يذكر بالنسبة للديكور. durée de l'action يعني أن الأحداث كتوقع اللي غادي نشوفوها إن شاء الله commence à l'aube عند الفجر وتنتهي يعني في الصباح. بالنسبة لجينيراليتي لو تيتر دو لوفر يعني اسم يعني لو رومان هو أنتيغون، الكاتب هو جون أنويل، ريداكسيون إعادة كتابة يعني أنتيغون ديال سوفوكل en 1942، ولا دات دو ريبريزونطاسيون يعني أن المسرحية تلعبت لأول مرة في سنة 1944. و سي اون تراجيدي مودرن، يعني تراجيدي مودرن اون جينيرال سي دي رومون اللي كينتهي بموت البطل. وهنا غادي نشوفوا ان البطله انتيغون هي اللي غادي تكون يعني من بين الاشخاص اللي غادي نتعرفوا عليهم اللي غادي يموتوا في اخر هذا لو رومان. Nous continuons alors. Information sur l'auteur. Jean Anouilh, né en 1910. Jean Anouilh, الكاتب ولد سنة 1910 à Bordeaux. توفي mort en 1987. Il a écrit beaucoup d'œuvres، إذن كتب كثير من الإصدارات. Ensuite نذكر منها L'Hermine en 1932، Mandarine en 1933, Le Voyageur sans bagage en 1937 et bien sûr Antigone en 1942 qui est une tragédie moderne et une réécriture de l'Antigone de Sophocle. إذن كما قلت لك عزيزي الطالب أن جون أنويل قام بإعادة كتابة واحد الرواية اللي هي قديمة يونانية، يعني اللي هي أنتيغون دو سوفوكل، واللي هي صراحة يعني رواية أسطورية يعني مليئة بأحداث اللي غادي نشوف فيها يعني بعض الأشخاص اللي هي عندها صلة بأنتيغون. أما الأحداث ديال أنتيغون دو سوفوكل فهي كتبقى يعني بطبيعة الحال بعيدة كل البعد. وهنا كما قلت لك أن أنتيغون الكتابة أو إعادة الكتابة ديالها من طرف جون أنويل إنما هي صورة اللي هي صورة تعطي نظرة عن الفترة الاستعمارية التي مرت منها فرنسا، وبالأخص أننا ذكرنا لو غوفرنمون دي فيشي، حكومة لو ماريشال بيتان اللي كان يعني منحازا إلى المستعمر ضد المصالح الفرنسية، مما أدى إلى نهوض يعني مقاومة. وهنا غادي نقدروا نقولوا واش كريون هو تيشخص تلك الحكومة، وأن أنتيغون هي تلك المعارضة اللي ترفض كل ما يأتي منها. ولكن غادي نقدر كما أمكن باش نساني هاد لاكابسول أن دي كريتيك تيقولوا بأن أنتيغون عندها واحد الرؤية فلسفية ما بين الطرح ما بين أولئك الذين يريدون أن فرض الكلمة ديالهم بوي و يعني مع ضد الآخرين اللي تيقولوا لا. إذن عزيزي الطالب أتمنى بأن هاد لا كابسول أنها تكون ساعدتك. إذن بون سواري بور إون أوتر كابسول et à bientôt.